يا مساء السعادة وسكر الزيادة على عيونك يا ست الكل. أهلا وسهلا بيكي على قناة حلاوة أكلنا. ولو أول مرة تشوفيني أنا اسمي ندى الحديدي. أتمنى طبعا تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. النهاردة هنعمل مع بعض أكلة في السريع، أكلة حلوة جدا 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 وممكن تجيبيها من بره بالشيل لأن أنت تعمليها في البيت. حاجة نظيفة، حاجة مضمونة، حاجة موثوق فيها، والأولاد هيحبوها جدا. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي. يلا بينا. أول حاجة احنا هنعمل ايه؟ رز بسمتي بالسجق. اول حاجه انا بعد ما جربت الطريقه دي في السجق لقيتها حلوه جدا. بصوا، هتنزل اي دهون انا مش عايزاها. وفي برضو بعض الجزارين بيكونوا حاطين لون طعام علشان يعني يخلوا لون السجق غامق شويه، ده طبعا مش مرغوب. برضو هينزل في الميه بتاعتنا دي. زي ما انتم شايفين كميه الدهون قد ايه نزلت، كتيره جدا. طبعا ده احنا مش عايزينه عشان الصحة وكده، فاحنا بننزل الدهون اللي غير مرغوب فيها او اي الوان او اي حاجة مش تمام في السجق بتاعنا. بعد كده هنقطعه صغير زي ما انتم شايفين بالنص، او تقطعيه اصغر من كده او ما تقطعوش خالص براحتك. طبعا حركة ان انا حطيتها في مية سخنة خلت طبعا السجق بتاعي يشد كويس، فاقدر اقطعه زي ما انا عايزة متهريش مني. عندي هنا كمان حطينا شوية زيت صغيرين ونزلنا بالسجق وعليه شوية بصل صغيرين. كل الكمية بعد كده هنحطها في الاخر لغايه ما خد لون حلو زي ما انتم شايفين كده، مش لون قوي يعني، انا مش عايزه احرقه. ادينا له شوحناه تشويحه حلوه، وبعد كده حطينا كميه البصل الباقيه. انا كنت عامله بصلتين كبار دول الباقيين، وهنحط كمان فلفل حامي وفلفل بارد، وهنقطع طماطمتين كده صغيرين زي ما انتم شايفين، وهننزل على السجق بتاعنا. لغايه كده تمام، لغايه كده تمام. بعد كده هنعمل ايه؟ هنقلبها تقليبه حلوه كده وسريعه، ومش هنحط ميه ولا نحط اي حاجه. الخضار بتاعنا هينزل الميه وهيشربها ويبقى زي الفل. البهارات بتاعتنا ملح وفلفل وشطه وبابريكا وشويه كاري صغيرين هيظبطولي الدنيا وهيدي طعم تحفه للسجق بتاعنا، وفصين من الحبهان. هنقلبها تقليبه حلوه وهنسيبها تشكشك مع بعضها شويه كده لغايه لما احس ان الخضار بتاعي دبل على بسيط، انا مش عايزاه دبلان قوي. هسيبها بقى دلوقتي تاخد تدي مع بعضها شويه وهرجع لكم على طول. بعد كده هتعملي فتحة في النص زي ما انتوا شايفين، وما تحطيش زيت تاني. بصوا الزيت بيبتدي ان هو يدخل اهو زي ما انتوا شايفين. هنحط بقى فص توم واحد بس، ما تحطيش كتير لان السجق عندي متبل كويس جدا، لان السجق من مكوناته التوم. هنحط فص واحد بس، وبعد كده اول ما يتشوح ونشم ريحته طلعت، لا تحطي خل لا تحطي ليمون، وقدام الليمون متوفر بلاش خل. تمام، خلينا في الحاجه الطبيعيه مش الصناعيه. هنحط دلوقتي ليمونه حلوه كده اهو زي ما انتوا شايفين، هعصرها في النص زي ما انتوا شايفين. على الريحه اللي كانت طالعه كانت جباره زي ما انتوا شايفين اهو، زي الفل. هنقلبها تقليبه بسيطه، وبعد كده دخلي كل الحلويات دي كلها مع بعضها وشمي بقى السجق بتاعك. هتجوعي وانتي واقفه. بعد كده اخر حاجه هنحطها في السجق، يعني اخر حاجه تحطيها، هو البقدونس. ليه؟ علشان يفضل لونه زي ما هو اخضر، والقيمه الغذائيه بتاعته ما تضيعش مننا. زي ما انتوا شايفين اهو، زي الفل. حلو قوي كده. كده احنا السجق بتاعنا خلصناه. لغايه هنا ممكن تعملي سندوتشات بقى وطحينه وبطاطس محمره وزي الفل و100 فل و14. تمام. بس عشان الاطفال فاحنا هنعمل جنبه شويه رز بسمتي بالشعريه، حاجه كده من الاخر. هنجيب بصلايه وشويه زيت صغيرين زي ما انتم شايفين كده، والبصلايه بتاعتنا، ومش محتاجين نديها لون ولا تصفر ولا اي حاجه. نحط معاها شعريه. الشعريه انا بحطها دي نص او زي كميه الرز بالظبط، يعني انا حاطه 3 كوبايات من الرز البسمتي، حاطه قدامهم 3 من الرز من الشعريه. وده بيوفر لي جدا، يعني بدل ما اجيب كيلو من الرز البسمتي انا هجيب نص كيلو، ونص كيلو شعريه معاه. هفضل اقلبهم لغايه لما اوصل للون الحلو اللي قدامكم ده. مش عايزاه غامق، عايزاه لونه فاتح. هتنزلي بالرز البسمتي بتاعنا اهو، وهتديهم تقليبه حلوه. وبعد كده وانتي بتقلبيهم وبتشوحيهم في الزيت، حطي معاهم البهارات عشان البهارات برضو تتحمص معانا شويه مع الزيت لما اجي اقلبه كده ومع الرز والشعريه. البهارات بتاعتنا ايه؟ تعالى اقول لكم. انا عندي هنا ملح، وعندي ورق لورا، وعندي حبهان، وعندي فلفل وبابريكا وكاري وكركم، وكمان شويه قرفه مطحونين. عايزه تحطي قرفه عيدان براحتك خالص، عايزه تحطي اللومي حطي لومي برضو اللي هو الليمون الناشف، بس انا ما كانش عندي فما حطيتش. ومرقه، لو انت عايزه تحطي مكعب مرقه حطي، لو مش عايزه ما تحطيش. هنقلبهم تقليبه حلوه كده يتحمصوا كده البهارات مع الشعريه ومع الرز. وبعد كده هتحطي عليهم بشر 2 من الطماطم، طماطمتين صغيرين كده ابشريهم، هيدوا طعم حلو جدا وهيسكروا لي الرز بتاعي.
بعد كده هنحط كمان الميه بتاعتنا. الميه بتاعتنا طبعا كلنا عارفين قدام كل كوبايه من الرز البسمتي كوبايتين من الميه. اما بالنسبه للشعريه هتحطي الشعريه كوبايه واحده بس من الميه، يعني كوبايه الشعريه تحطي قدامها كوبايه ميه. وهتقلبي الرز بتاعنا بقى علشان كل البهارات تخش مع الرز كده في بعضها، وهتسيبيها لغايه لما تغلي وتبتدي تتشرب الميه بتاعتها. اول ما تشرب الميه بتاعتها هتوطي عليها البوتاجاز، ما تشربش قوي، يعني تشرب تحسي ان لسه في بقبقه كده من الميه، هتوطي عليها البوتاجاز وهتسيبيها لغايه لما تستوي. الرز بتاعنا زي ما انتم شايفينه بعد ما استوى مفلفل وجميل وريحته حلوه وطعمه كان حلو جدا جدا، وطبعا خفيف قوي علشان الشعريه. فجربوه هيعجبكم جدا على فكره. ولما تيجي تقدمي الطبق بتاعك الجميل ده هتحطي الرز وعليه السجق بقى بالفلفل والبصل والحلويات دي كلها، وتنزلي عليها بمايونيز، وهتنزلي عليها بالكاتشب. حلو كده، حلو كده. وبعد كده بقى تزركشيها بشوية بقدونس. انا عايزة الطبق بتاعك يلعلط زي كده. اول ما تحطيه قدام الاولاد وقدام جوزك يحس ان هم قاعدين في احسن مطعم فيك يا القاهرة. تمام. حاجة حلوة جدا، طعمها حلو جدا وشيك جدا على فكرة. وانتوا كلكم زي ما انتوا عارفين العين بتاكل قبل البق، فاهتموا دايما بمنظر الطبق عشان تفتحوا كده نفس الاولاد وتفتحي نفس جوزك ويحسوا ان هم قاعدين مع اكبر شيف. تمام. الطبق بتاعي خلص، يا رب يكون نال رضاكم واكون خفيفه على قلوبكم. واتمنى طبعا تشتركوا عندي في القناه وتفعلوا الجرس، واشوفكم المره الجايه على خير في وصفه جديده من وصفات حلاوه اكلنا مع ندى الحديدي. في حفظ الله ورعايته، مع السلامه.